عسام معكم وليد دونك من كولونيا. اليوم نهار ثاني تاع الجيم ديفلوبر كونفرنس، جورني ديديي فوت في البروغراماسيون اللي موجودين للفيسبوك بروغرام تاع الهاكر فيسبوك اللي موجودين. بون خرجنا من الصالة قبل برشا حس، في الصالة وحتى برا فما برشا حس. دونك رابيدمون شنو صار اليوم؟ اي بداو دونك جماعة فيسبوك اللي تي لا وهما لاهين بالفيسبوك بالضبط et la partie gaming que nous voulons parce qu'on a برشا حاجات qu'on en a on a fait redécouvrir des choses et les humains comment bien sûr développer des jeux Facebook qui fait je faire la promotion qui fait je il garde ses gamers ou elle qui fait vivre des gamers d'autres même pour les applications c'est très intéressant donc comme ils étaient là donc mais l'application designer le product manager habina ou معنا في الفيديو malheureusement l'américaine au droit à l'image c'est très compliqué, donc ils ont refusé d'être présents sur une vidéo, mais par contre Keoman directement, d'ailleurs on a gardé tous les contacts, donc qu'est-ce que je peux vous dire d'intéressant? Alors la chose à retenir le plus, l'IHEA, quand on a Facebook Credits, ne va plus exister maintenant l'IHEA l'AM, tous ceux qui développent des applications, surtout des jeux à la Facebook, باش ما عادش باش نجمو يعملوا بايمون نتاع الموني نتاعهم لوكال. دونك كيما نحنا في تونس نولي نجمو نستعملوا اي دينار كارت بونكير نتاعنا اكسيتيرا بور تو لي جو كي فون اكزيستي على الفيسبوك. اي اونتر اوتر لو بلوز انتيريسون بور لي ديفلوبور سي كو اون فا بوفوار مونيتيزي لي ابليكاسيون اللي نعملو فيهم. دونك نهار كامل تعدى افيك دي كونفيرونس فريمون صدق افيك اون لوجيك زاد باهيه. فوالا دونك هذايا هو الكل شنو صار اليوم. توا هما عاملين كيما نقولوا لما افيك دي كيستيون اي دي ريبونس عندنا برشا دي كيستيون باش نسالوهم وقتها. دونك فوالا هذايا نهار دونك الثاني نتاعنا نتاع جي دي سي في كولونيا ونقابلوا غدوه في نهار دونك غدوه في نهار جديد تخوازيام جورني اللي هو فما لا جورني تاع لي ديفلوبور انديبوندون كيف نحن معناتها اللي ما عندهمش ببليشر ما عندهمش اديتور. تنحكي لكم كل شيء دونك باي باي.